شفت المدام على التيك توك. خلاص. دوب عملت هكا page تيك توك، هبطت même pas معناها زوز ولا ثلاثة فيديوهات قصيرات. شافني هكا عجبته، بعث لي، قعدنا نحكي. اول حاجة قال لي نحي تيك توك. خلاص. واعر. اول حاجة نحيناه تيك توك وولينا نحكيو والحمد. كما نقولوا احنا بلغتنا حزار واعر. واعر واعر. اول حاجة قلت لها نحي لي التيك توك يا مدام، ما يجيش نحي التيك توك. سمعت لك ليه؟ بوحدي نحبها، بوحدي اللي هي بوحدي، ما حدش. روحك انت. قلبي عمري وهي، والله نحي الصور، نحي كل شيء. سمعت الكلام، ما شاء الله نحت كل شيء. في دقيقة. وبديتوا تحكي. شكون اللي بادر الاولاني؟ معناتها شكون اللي بادر الاولاني بحبه لغيره؟ تو انا بديت، خاطر انا بعثت لها invitation وقبلتني واستمرنا هكا في الحب. قابلته من الاول قبل ما تتزوج؟ اول مرة. جيت وعنده مشينا نهارين. ال consulat خاطر انا وكش. معناتها اول ما جيت تونس، اول ما قابلتها مشيت الاول؟ مشيت. جيت طول للدار خطب، ومن بعد تعدينا كتبنا صداق. جيت البارح بس. أي، خاطر البارح. متفاهمين على كل شيء. البارح بالليل خطبت. والله مكتوب ربي. وخطبت البارح وقعدت عند رجل اختها ورقدت، واليوم رحت لل consulat عقدنا والحمد لله، يعني ظرف يوم، ليلة ونهار. وعملتوا صداق التونسي ولا مشيتوا القنصليه عملتوا جواز الجزائر مثلا؟ نعم، عملنا تاع تونسي، ايوه تونسي خلاص. شهر العسل وين يتعدى؟ عملت الخاتمة رباك، ها الخاتمة لاباك، الحمد لله ونحبها برشا. يا رب. شهر العسل. تحية الجزائر، خوا خوا. عسل في وهران والسعودية ان شاء الله. في سعادة عارمة، شيء واضح ما شاء الله فرحانه. احلى يوم في حياتي مع التونسي. يا مدام، كي تسمع فيه ويشعر وفرحان، شو تنجم تقول؟ قل الحمد لله يا ربي، كل انسان يصبر ربي يعطيه ويعوضه. الحمد لله، احلى عروسه. الحمد لله. مادام حبك تغزر له في عينيه، وشنو الكلمة تحب تقولها له؟ هاي من القلب. انا كنت قدام البشر. لازم تحشم، يسكت. نموت عليك، شبيك؟ مادام راك حليل. يا وفاء، يا وفاء، نحبك برشا، لا. مادام شايف. حتى انا نحبك برشا، ربي يخليك ليا. ربي يخليك. عايشك.